شكون اللي داها؟ لا لا لا، حيدتها من تما. السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بالمشاهدين الكرام. بالنسبة للاسماك كاين الثمن شوية مرتفع، والاقبال بالنسبة للقدرة الشرائية ديال المواطن راه منخفضة، فهمتيني. بالنسبة للاقبال راه ما كاينش بزاف، اللي كانوا الناس اللي كانوا مثلا كياخذوا 2 كيلو راه ولاو كيديو كيلو. وبالنسبة مع هذه الحالة الاقتصادية حتى الاقبال ديال الاسماك ما كاينش، وبالنسبة للاسماك راه مرتفعة شوية. كيف كنتو المرة الاولى والاعوام الاولى؟ بالنسبة للاعوام الاولى راه كان الاقبال على الاسماك وكان حتى في متناول الجميع. دابا الاسماك ما بقاتش في متناول الجميع، والمشكل اللي كاين هي حتى الاسماك من بلاصتها مرتفعة بزاف، الحاجة اللي ال qualité ديال الاسماك مرتفعة، ما هذا ال congelé راه رخيص ما بغاة حد وصافي. اش بغيت توصل للمسؤولين؟ واخويا المسؤولين راه خصهم يشوفوا في المواطن اول حاجة، ويشوفوا حتى في البياع واش داير، فهمتيني. حيت دابا حتى هذيك ال consommation ديال المواطن راه قل، القدرة الشرائية راه ما بقاتش عنده القدرة الشرائية، ماشي غير في الحوت، إيه في المواد كاملة، لا في الخضار لا في الحوت لا في الحوايج. دابا الحالة الاقتصادية ديال البلاد راه شوية مدعدعه كيف كيقولوا، ولكن الله يحسن العوان حتى المواطنين، حتى لا لينا لا المواطنين، الله يحسن لهم العوان.